السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ ايه رأيكم نعمل مع بعض فراخ مشوية بتتبيلة الشوي مع حلة المحشي كله في حلة واحدة. هنعمله ان شاء الله النهارده، وهنوفر وقفة المطبخ كتير، ومش هنشتغل هم الفراخ المشوية نشويها الوحيدة، ولا نشتغل هم المحشي. وهعمل ان شاء الله النهارده المحشي بتكة مختلفة جدا واضافة كده جميلة. عايزة بقى بديل ورق العنب في الشتاء، ورق الليفت يا جماعة او ورق الخاص. ما يختلفش عليه اتنين. حاجة كده جميلة للناس اللي ما تعرفوش. ورق الليفت جميل، ورق الخاص جميل، ممكن لو ورق السلق موجود ماشي. يلا بينا مع بعض نتبل الفراخ ونطبخ المحشي كله في حلة واحدة. بس اتمنى لو وصلت لحد هنا من الفيديو اعملوا لي لايك واشتراك على القناة، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انا بقدمه. ولو عجبتك الوصفة اكتبوا لي كومنت، ما عجبتكيش قولوا لي ايه اللي ما عجبكيش فيها. انا اهم حاجه كده الوقت عملت تسبيكه المحشي، او يعني قبل ما ابدا معاكم المقدمه عملت معاكم التسبيكه بتاعه المحشي لان عملتها معاكم كتير. الوقت بقى كده بخرط الخضره بتاعه المحشي، اللي هي عباره عن شبت وبقدونس وكزبره، غسلاهم كويس تمام. وبخرطهم كده بتخرطوهم بقى كده تخريط ناعم. تمام. عملت التسبيكه بتاعت المحشي ازاي للناس الجديده اللي لسه بتشوفنا لاول مره. عملت تسبيكه ازاي: 3 بصلات مخرطاهم على ايديا، ما بحبش اعملها في الكبه. بيبقى لها طعم شويه ما تعملها على ايدك، وتسيبهم لما يحمروا كده تمام، لون دهبي حلو كده. انزع لهم بمعلقه توم، لان الورق الاخضر بيحب التوم، انما ورق الكرنب ما بحطش عليه توم. تمام. وبعد كده انزع عليه بمعلقتين صلصه والشفشه طماطم تضربها في الخلاط، وسيبوهم يتسبكوا تمام. وبعد كده بقى لما تتسبك كده والزيت يطلع على الوش كده، ابدا بقى قلبوا الرز وطف بقى الوقت بقى بنقلب الخضره على البارد كده. الخضره ما بتتقلبش والمحشي على على البوتاجاز عشان ما تسودش. تمام. عملت بقى بصله مرتيه هنا، عملتها لها في الكبه لان انا عايزاها ناعمه خالص. ده هتبقى مرتة المحشي، انا حابه ان انا اعمل المحشي بتاعي مرتة زي مرتة الطيور كده ومرتة الفراخ. هعملها كده واحطها على المحشي، بتديله طعم جميل تمام. يعني انا ليا طريقه مختلفه في الورق الاخضر، وطريقه في ورق الكرنب. تمام كده. نزلتها بقى كده نيه كده، مدعوكة بالبهارات كويس، نفس بهارات التتبيله بتاعت المحشي، تسبيكه المحشي. حطيتها على البهارات بتاعت المرت. هقلبه كده كله في بعضه كده. ما شاء الله كان جميل. وزودته برضو في المرحله ديت، بس الفيديو فصل مني. زيت، عملت عليه زيت كده عشان حبيته تبقى بتلمع كده ومفلفل. تمام. معايا هنا بقى فرخه كده حجمها 2 كيلو بلدي، غسلاها كويس ونقعاها ومظبطاها كده خلاص مفيش فيها اي حاجه. عايزه اقسمها بقى كده عشان خاطر احنا هنعمل الفراخ ديت هنتبلها تتبيله الفراخ المشويه، وهنطبخها في الحله بتاعه المحشي مع بعض. تمام. هتقسمي بقى بالنص كده، عايزه تعمليها 4 ارباع براحتك، انا قسمتها بس بالنص كده، واعمل كل نص لوحده. تمام كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هبدا اقسمها كده برضو من الصدر، عايزه تسيبها كده سيبيها، بس انا هفصلها خاص بالصدر. شيل بس المؤخره كده ملهاش لازمه، هنشيلها نرميها. تمام. اهيت. وما شاء الله الفراخ كانت مستويه سوا كامل، وما شاء الله كانت طعمها جميل وريحتها قلب المكان. ما شاء الله الطريقه دي جميله جدا للناس اللي يعني حلت لك يعني مش هتشيل هم بعد كده الفراخ والمحشي وكده. غسلت بقى الفرخه بتاعتي وشطفتها. جيب بقى الكبه بتاعتي عشان اعملها تتبيله. معايا بصل وطماطم وفلفل ونص قرن شطه، اضربهم في الكبه لما يتفرموا فرم ناعم. تمام. حطيتها بقى كده في البوله بتاعتي كده، وهبدا ازود لها بقى زيت، ونعمل بقى التتبيله العاديه بتاعت الفراخ المشويه. عملناها كتير جدا جدا على القناه، وعملتها معاكم بكذا طريقه. اي طريقه تعجبك وتريحك اعملي فيها وتبلي فيها. تمام. حطيت هنا معلقتين من الزيت، وهحط هنا معلقه من الملح، وهنحط بابريكا وقرفه وفلفل اسمر، وهنحط توم باودر، بصل باودر، هنحط بهارات فراخ. هتحطي جميع البهارات اللي عندك اللي انت بتحسي اللي هي بتبقى مميزه في الفراخ المشويه. معلقه من الخل، وهحط كمان عصره ليمونه كامله، عصره ليمونه كامله اهوت. تمام. وهزود لها كمان هزود لها كمان الصويا صوص. عندك دبس الرمان حطي، عندك الصويا صوص حطي، عندك اي حاجه تديها لون حلو كده حطيها. تمام. حطيت هنا قيمه معلقتين عليها كده، واتبلهم بقى كده مع بعض، اقلبهم كده مع بعض، واقوم منزله بقى على الفراخ. سيبها تتبل بقى، تعيش راحتها بقى في التتبيله بقى كده، واللحم بتاعها يشرب من التتبيله، والعظم بتاعها يشرب من التتبيله. لما انت تدعك كده بايدك، سيبك من المعلقه ومن الاسباتولا والكلام من ده، لازم بايدك عشان ايدك تكون يعني انت ايدك ممشيه على كل حته في الفرخ، عشان عايزاها تشرب من التتبيله كويس جدا.
هنحطها بقى في التتبيله كده لمده ساعتين 3، ممكن تعملها على بالليل مثلا لحد ما احشي المحشي بتاعي واخلص المحشي، تكون هي شربت من التتبيله واللحمه بتاع الفرخه شرب من التتبيله ومن البهارات. طعمها جميل جدا يا بنات، وبتفرق جدا جدا في الطعم لما بتسيبها شويه في التتبيله. دي شكل الفراخ بتاعتنا اهي بعد ما تبلتها كده وخلصتها، احطها بقى في التلاجة لحد ما نحشي المحشي. تمام. هنا بقى قبل ما احشي المحشي معايا ورق الخاص بتاعي، قطع اطفاه كده ورصاه فوق بعضه ونقعها كده بميه بخل. تمام. واخده بقى كده على البوتاجاز هسلقه. محشي ورق الخاص ما بيحتاجش سلق خالص. مسافه ما تحطيه اللي بقى على الجنب التاني وقومي شايلاه على طول، ما تتكيش على قوي في في السلق عشان ما يتهلاش منك. معايا هنا قاع الحله بتاع المحشي، حاطه فيها بطاطس وفلفل وطماطم وبصل. هبدا بقى هنا ابهرهم عشان خاطر الخلطه ديت لما بتستوي كده وتطلع على المحشي بتخلي المحشي بتاعك في حته تانية خالص، وبتحمي الحله بتاعتك ما تتحرقش، ما تتحرقش منك، ما تتلسعش. الخضار دوت بيحمي الحله بتاعتك من تحت ما يحصلهاش اي حاجه. نبدا نتبلها بقى كده ونبهرها كده ملح وفلفل اسمر وبابريكا وشويه كمون، ونبدا بقى نحشي المحشي بتاعنا. معايا هنا محشي كرنب، كان عندي كده كيس صغنن كده في الفريزر فطلعت كده لاولادي، لان هم ملهمش في المحشي الخاص خالص، ولا محشي العنب ورق العنب ولا اي حاجه، ما بيحبوش الورق الاخضر عامه. فطلعت لهم بقى الكرنب ده هعمله في حله لوحده كده، وممكن برضو اعمله مع الورق الخاص برضو في حله نفس الحل، بس انا عملت دي لوحده ودي لوحده وخلاص كبرت دماغي. تمام كده. هحشي بقى الحله الاول بتاعه الكرنب، وبقعد بقى مع نفسي كده احشي ورق الخاص لوحده ونشوفه تاني مع بعض. دي شكل المحشي بتاعي بعد ما خلصت اهوت. سبت في الحله قيمه سطرين ما حشيتهمش لان انا هحط وقت الفراخ عليها. تمام. وكده كده المحشي بتاعنا بزيت. شكل الفراخ بتاعتنا بعد ما اتبلت حوالي قعدت لها حوالي يجي ساعتين ولا اكتر على ما عملت المحشي. معايا طاسه فاضيه على النار، حطيت فيها مكعبين من الزبده وشويه من الزيت صغيرين، وهنشوح فيهم الفراخ بتاعتنا. تمام. هحط بقى الفراخ بتاعتنا كده تاخد لها صدمه كده، تاخد لها بس لون بس وصدمه، مش هسويها ولا اي حاجه. احنا هنسويها مع حله المحشي. عايزه تدخلها في الفرن مع حله المحشي براحتك، عايزه تحطها بوتاجاز براحتك. انا بس هديها بس لون كده وصدمه، لان انا عايزه البهاريز اللي بتنزل منها عشان اعمل بها مرقه المحشي. لان انا عامله الفراخ مشويه اهيت، ما عنديش شوربه ولا عندي مرقه احطها على المحشي. فانا الصوص اللي هينزل منها دلوقتي كده هعمل بيه يعني شوربه جميله جدا جدا، اللي هيشوفها هيقول ده احنا مسويين بقى فراخ. تمام. هاخد بقى الفراخ بتاعتنا كده احطها على المحشي اهو، وبشوح برضو الحوايج بتاعتها كده، هشوح كل حاجه. شايفين نزل منها بهاريز قد ايه. التتبيله بقى اللي فضلت دي بتاعت الفراخ المشويه انا نزلتها السمنيه اللي نزلت من الفراخ. تمام. ومع مكعب الزبده ومع الزيت، وزودت عليهم شويه ميه كانوا بيغلوا، كنت انا اصلا سايباهم بيغلوا. دي الشوربه يا جماعه اللي احنا هنسقي بها المحشي. حطيت فيهم كمان مكعبين من المرقه واسيبهم يغلوا كده لحد ما يغلوا شويه كده، وزودت لهم شويه ملح لان انا مزوده ميه هحتاج ملح. وبعد كده هاخدها اصفيها، بس بعد ما تغلي شويه هسيبها تغلي شويه كده واغطي عليها. وبعد كده هصفيها بمصفى كده، لان انا مش عايزه البصل والطماطم اللي فيها، لا انا عايزه بس الشوربه بس اللي فيه. بس كده. اخدها حطيتها في الحله اهوت. وانت بتنزلي كده الشوربه كده بتاعه المحشي، هز الحله عشان خاطر الشوربه تنزل تحت خالص، وعشان المحشي بتاعك يستوي يبقى طعمه حلو. وما تكتريش لان كده كده الفراخ هتنزل الشوربه بتاعتها ولسه هتنزل. ما شاء الله جميله جدا وكان ريحتها قلب المكان. ممكن تحطها في الفرن وممكن تسيبيها على البوتاجاز. انا حبيت اسيبها على البوتاجاز من فوق كده علشان خاطر ريحتها تقلب المكان واستعجل في عمليه التسويه، لان الفرن بتاعي غريب وكنت لسه هطلع على السطوح وكده. لا حطيتها على البوتاجاز، وكانت ريحتها والله العظيم قربة ريحه المكان، وريحتها وصلت للجيران وجيران الجيران. كانت حاجه كده جميله جدا وحاجه عظمه كده في الساعه كده. وفي الشتاء من المحشي والورق الخاص بتاعك الاخضر ومحشي الكرنب جميل برضو في الايام دي. حاجه كده جميله يا بنات. شكل المحشي بتاعنا مستوي وجميل جدا. شكل الفراخ انا بعد ما سبت الفراخ بقى على البوتاجاز مع المحشي لحد ما استوى المحشي كده والفراخ استوت، قمت شايله الحله كلها على بعضها كده حطها في الفرن تحت الشوايه. لما الفراخ اخدت لون كده حلو كده تحت الشوايه، كانت بصراحه كانت ناشفه وجميله وكان طعمها جميل جدا. شايفين لحمتها عامله ازاي؟ يعني هو الشكل بكفايه. بصراحه تسلم ايديا وتسلم تسلم اللي ربت، تسلم امي اللي ربتني وعلمتني
وخلتني احب اللي انا ابدع لاولادي ولجوزي كده اكل كده ووصفات حلوه كده. اتمنى تجربوها واتمنى تعجبكم. ولو وصلت لحد هنا من الفيديو اتمنى تشيروه على الفيسبوك. عايزه الفيديو يجي عليه لايكات كتيره عشان يروح لكل واحد على اليوتيوب. لايك وشير بقى للفيديو لو عجبكم، وفعلوا زر الجرس على قائمه الكل عشان يوصل لكم كل فيديو جديد أنا بقدمه. مع